طيب. هنا قاعد يصب بقوة. ما يحبش هذا trois jours، قال لك 3 jours يعني كل شيء. صح. الله. في la ville بقينا صب بزاف. هذا كان كيفاه كي جا ريح صغير راه يدور هذا. تاع من قبل كان ما كانش هكذا. كبيرة. هكا صورني هكذا، شوف احكم هكذا، انا ما صورتش روحي، خليها هكاك فيديو. عقلك عقلك. ليش؟ وين الولاد؟ هكا normal هكذا. بصح دوك تمرض هكذا. normal هكا. تمرض وش بيك؟ غطي روحك sinon تمرض. في الثلج لهنا. تمرض هكذا وش بيك؟ مليون. اسمع غطي راسك غطي راسك. غطي راسك يا صاحبي. قوليش normal. السويد. قوليش normal. والثلج والبرد وبداو لهيه. شوف. هكذا دحمان هيا c'est bon 2 minutes 3. هذا هو حل الثلج هنا في ال nord تاع la Suède. هذا ملك الله سبحان الله.